السلام عليكم، حياكم الله ويا اهلا بالجميع. وصل اليوم معالج الملوحة للتربة والمياه سولت فري، مثل ما تشوفون مسجل عليه تقنية أوروبية عربية ومصرح باستخدامه في الزراعة العضوية، وكذلك منتج طبيعي 100%. طبعا مسجل عليه معالج لملوحة التربة الناتجة عن وجود الأملاح وخاصة كلوريد الصوديوم، وكذلك معالجة مشاكل ملوحة المياه الزائدة عن الحدود الطبيعية، وتعديل مستوى الحموضة في التربة اللي هو البي اتش ليسهل على النبات امتصاص العناصر. طريقة الاستخدام تكون عن طريق إما سمادة إذا كانت موصولة بشبكة الري، أو إضافة إلى مثلا اللي هو سطل مويه وتاخذ منه تسقي الأشجار، أو بعد ما تسقي الأشجار تضيف لها مباشرة. طبعا هنا نوع النبات، المحاصيل الحقلية والخضار المكشوفة. مثلا لو كانت الملوحة من 600 إلى 1200، من 15 إلى 20 لتر للهكتار، وإذا زادت الملوحة تزيد حسب اللي مسجل. كذلك البيوت المحمية 1 لتر لكل بيت إذا الملوحة من 600 إلى 1200، وكذلك من 1200 إلى مثلا 2002 لتر، وما فوق 2002 لتر 4 مرات، طبعا كل بين المرة والثانية 5 أيام. بالنسبة للأشجار المثمرة اللي تاخذ طبعا 50 ملي، هذه تحول إلى ملي سنتي متر مكعب، 50 ملي للشجرة، يعني مثلا تملى الحوض وبعدين تسحب 50 ملي أو 45 أو 40 حسب حوض الشجرة، وتضيفها في حال كانت مياه الري اللي تسقي فيها ملوحتها من 600 إلى 1200، وإذا الملوحة زايدة تزيد الكمية إلى 100 ملي لكل شجرة، وما فوق 2000 تزيدها إلى 150 ملي للشجرة الواحدة. بالنسبة لمعالجة ملوحة المياه، يعني تضيف لكل 1000 لتر 100 ملي في حال الملوحة كانت من 600 إلى 1200، أو 300 ملي إذا الملوحة من 1200 إلى 2000 أو ما فوق 2000، لكل 1000 لتر 300 ملي أو 100 ملي. إذا يعني تبغى تعرف كم يحتاج الملي، قسم 1000 لتر على مثلا 100 أو على 300 ويعطيك الناتج، تعرف كم تقدر تضيف على اللتر. بالإمكان طلبه الآن من المتجر الإلكتروني، إن شاء الله راح نعرض لكم تجربة أحد العملاء في الأيام الماضية والنتيجة اللي حصل عليها. السلام عليكم. كان عندي شجرة العنب هذه كانت يابسة كاملة كلها، بعد استشارة الأخ مجموعة بستين نصحني في معالج ملوحة، استخدمت النوع هذا. من بعده ما شاء الله تبارك الله بدأت العنقي، أنا توه صغير. الله يعطيك العافية ولك جزيل الشكر أخوي مجموعة بستين. كذلك هذه بدأت بالنمو، هذه الثانية. هي تقريبا لها 3 سنوات ما انتجت، لكن بعد ما استخدمنا معالجة ملوحة ما شاء الله تبارك الله ما شاء الله هذا انتاجها كلنا انتج.